उनसे गुजारिश करता कि उन्हें हमारे नजर दौड़ कुरान पाक की तिलावत से हिदायतकारी आशिक से بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أنزلت سورة إلى هل يراكم من أحد صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون لقد جاءكم رسول من أنفسكم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم ما شاء الله عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو العرش